كنت افتح live نكون نحن 300 شخص. في فيديو مصور من احدى لايفاتي كنت عم اقول فيه انه انتو 300 شخص يا لطيف شو كتار. بس الله هذيك الايام عن جد كانت حلوة. ملاحظين انه ال live حيوصل ل 300 يا اكابر؟ انتو ملاحظين؟ يعني الوضع كثير مزمز مرندة. يعني انا اذا بدي اشوف حدا مثلا عم يراقبني على ال live ما عاد لاقي هلا 300 كانت. يفضح عينكم شو كتار. كنت افتح live نكون نحن 300 شخص. في فيديو مصور من احدى لايفاتي كنت عم اقول فيه انه انتو 300 شخص يا لطيف شو كتار. بس الله هذيك الايام عن جد كانت حلوة. ملاحظين انه ال live حيوصل ل 300 يا اكابر؟ انتو ملاحظين؟ يعني الوضع كثير مزمز مرندة. يعني انا اذا بدي اشوف حدا مثلا عم يراقبني على ال live ما عاد لاقي هلا 300 كانت.